مفيش اي جهاز الكتروني، او خلينا نقول مفيش اي جهاز من اجهزة المطبخ الملحقات بتاعته بتتحط جوه غسالة الاطباق. لو حطيت مثلا اي حاجة ستانلس او اي حاجة معدن ملحقة باي خلاط او باي جهاز في المطبخ عندك، في غسالة الاطباق هيطوس او لونه هيتطفى. فخلي بالك من النقطة دي قوي.